presque la même moyenne غنضربناها في 100 هنا ما كاين حتى شي مشكل مزيان. La suite. L'objectif c'est calculer l'écart type. Donc اش غنحسبوا يمكن نحسبوا ولا خصنا نحسبوا دابا اش la variance. حسبنا la moyenne خصنا نحسبوا la variance. Donc غنحسبوا var x1 و var x2 la série الاولى la série الثانيه. La variance شنو هي؟ غنديروا la formule développée هي اسهل. هي 1 sur n la somme de xi au carré زائد pardon هذه la moyenne des carrés moins le carré de la moyenne x bar au carré. هذه la formule باش غادي نخدم. انا ندير la formule فوق باش يبقى لي l'espace la somme de xi au carré moins x bar au carré. غنخدم بهاد la forme. دونك هنا اش غادي ندير؟ دونك غادي نشد هاد لي دوني غنديرهم او كاري وكنقسمهم على دونك غندير 10 أس 2 زائد حتى 2 أس 2 وغنقسمها على n اللي هي 5 ياك وغنقسم منها لا موين اللي حسبنا اللي هي 4.8 أس 2 هادي غتعطيني فار دو اكس. دونك حسبوها 10 أس 2 دونك هي تقريبا هي شحال هي 100 زائد 25 زائد 9 زائد 16 زائد 4 tout divisé par 5 moins 4,8 au carré donc ça donne 125 134 140 150 154 154 نقسمهم على 5 ناقص 4.8 أس 2 دونك شحال 154 على 5 30.8 ناقص 4.8 أس 2 شحال 4.8 أس 2 4.8 بعدا أس 2 هي شحال 23. احسبوا بالكالكولاتريس راه ماشي كنشدوا الكالكولاتريس كنبقاو نلعبوا بها كلشي خصو يحسب كالكولاتريس فين هي حسب اي احمد حسب كالكولاتريس راه اللي ما كيحسبش راه غادي يخلص في ليكزامان بالكالكولاتريس اللي ما شحال 24 23.04 سي دون كومبيان دابا عطيوني لا ديفيرونس 30.8 ناقص 3 7,76 سي بون هادي لا فاريون دونك ليكار تيب شحال غيخرج ليكار تيب دو اكس هو الجذر ديال 7.76 جذر مربع ديال 7.76 شحال تعطي هادي ديال السير الاولى 78 دو هذا ليكار تيب بالنسبه للسيري الاولى. دابا غنشدو لا سيري الثانيه دونك لا سيري الثانيه نفس غالي دوني دابا غادي نديروهم ثاني او كاري دونك شحال دونك يعني غنشدو لي دوني اللي عندنا 1000 سي بون 1000 او كاري دونك حاولوا تحسبوا هاد الشيء كامل في الكالكولاتريس بلس 500 او كاري بقاو كل حاجه ديروا لها اس 2 ديالها حتى ل 200 او كاري وغنقسموا على شحال غنقسموا على 5 ناقص لا موين اللي هي 480 أس 2 دونك حسبوا لي هذا كامل عطوني هاد لا فالور كامله شحال تعطيكم عاد 480 أس 2 شحال هادي 300 308000 ناقص 400 moins 480 à la puissance 2 ça donne 480 au carré ça donne ça donne combien la différence هادي قسمتو على 5 ولا ما قسمتوش على 5 هاد لو شيف مقسم على 5 كيعطي هذا 77600 77600 سي بون ليكار تيب راسين ديال 77600
Ça donne combien? Hein? 277 600 ça donne combien? 278 دونك تقريبا 278. اش كتلاحظ؟ les mêmes chiffres. اش مختلف؟ وني سي با لي ميم فالور. تقريبا هاد لو شيفر كيخرج لنا ميم شيفر هادو مضروبه توجور لي ملتيبلي باغ 100. دونك كتقول لي استاذ علاش حسبنا الوغ كو هنا بور فو مونطري لامباكت هنا نقدو لي شلنا لو شيفر ما شلناش الوحده. سيبوزو عندي دو سيري ستاتيستيك ما شفتش الوحده ديالهم و جو كومبار. هنا اش غادي نقول ليكار تيب هنا 278 يعني لي دوني لو شيفر دافير. مثلا هنا غنقول لو شيفر دافير il s'écarte en moyenne par rapport à la moyenne de 278, alors que dans ce cas le chiffre d'affaires il ne s'écarte que de en moyenne il ne s'écarte que de 278. donc غادي نقول la dispersion هنا كيفاش دايره غنقول il est forte. donc غنقول في هذا le cas la dispersion elle est forte par rapport à le cas. Là غنقول la dispersion elle est trop faible, alors que ce n'est pas le cas. alors que هذا le cas هي هذا le cas شنو هي لا ديفيرونس؟ علاش هنا بانت لينا ديسبيرسيون كبيره؟ هنا على الوحده حيت ما خدمناش بنفس الوحده. هنا حيت خدمنا بلي سنتيم وهنا خدمنا حيت هنا اتونسيون حيت لي كار تيب ما عندوش وحده. هنا ما عندكش الحق تقول سنتيم حيت راه كتقسم مي كتقسم السنتيم على السنتيم مشات الوحده. وهنا ما عندكش الحق تقول ديغام. هنا كيعطينا لي كار واني ما كنقولوش الوحده. الوحده هنا ما كايناش مشات والوحده هنا مشات. واني المشكل هو انه المشكل هنا لا ديسبيرسيون هنا كتبان لنا كبيره alors que هنا لا ديسبيرسيون elle est faible كتبان لنا فيبل. alors que le problème c'est pas le problème هو انه الوحده هنا حيت خدمنا بلي سنتيم وهنا خدمنا بلو ديرام. دونك الا بغينا نقارنوا ولا بغينا نخدموا بلي كار تيب خاصنا نخدموا وسورتو الا بغيتي تكومباري دو سيري ستاتيستيك خاصك تكومباري هذوك لي دو سيري ستاتيستيك بنفس الوحده يكون عندهم نفس الوحده. الا ما عندهمش نفس الوحده ما خاصكش تخدم بلي كار تيب. الا خدمتي بلي كار تيب غيكون عندك هذا البروبليم الا كانت الوحده مختلفه. دونك لا سوليسيون شنو هي؟ لا سوليسيون باش ما يكونش عندنا هذا المشكل هو لو كوفيسيون دو فارياسيون. لو كوفيسيون دو فارياسيون اش تيقول لك؟ تيقول لو كوفيسيون دو فارياسيون شنو هو؟ ليكار تيب دو اكس ديفيزي بار لا موين. كنشدو ليكار تيب دو اكس وكنقسموه على لا موين. غنحسبوه في هذا ليكزامبل. نجيو دابا لهاد ليكزامبل ديالنا وغنحسبوه في لي دو سيري. في لا سيري الاولى série 1 الاولى غنحسبوا لو كوفيسيون دو فارياسيون كوفيسيون دو فارياسيون 1. شنو هو كوفيسيون دو فارياسيون 1؟ هو ليكار تيب ديال لا سيري الاولى مقسومه على لا موين الاولى. شحال سا دون كومبيان؟ شحال ليكار تيب؟ شحال كنخرج لينا؟ هو 2.78 مقسومه على لا موين. شحال لا موين؟ 4.8. سا دون كومبيان؟ حسبوا لي هذا لو شيفر. 0.57 c'est bon. غنمشيو لا سيري الثانيه. coefficient de variation 2 est égal l'écart type de x2 de la variable x2 divisé par la moyenne. ça donne combien؟ قلنا هو شحال خرج لينا 278 l'écart type مقسومه على هذا خرج لينا لو ميم يعني ما طحناش فاش ما طحناش في البياج. واخا لي دو سيري مختلفين le coefficient de variation il n'a pas été impacté par âge par l'unité ما اثراتش فيه الوحده. سي بون. هنا لا ليكتور كيفاش نقراو. دونك هنا الا عندك بغيتي تكومباري دو سيري ستاتيستيك اللي ما عندهمش نفس الوحده خاصك تكومباريهم ما تحسبش ليا لي كارتيب. سي بون. خاصك تكومباريهم غتحسب اوتوماتيكمون مثل الكوفيسيون دو فارياسيون. وين الا عندهم نفس الوحده ممكن تحسبها لي كار تيب. سي بون. هنا ملي كتقسم على لا موين بحال تانولي الوحده كتحيد هذاك المشكل ديال الوحده ما تيبقاش عندك.
Donc on a le coefficient de variation. Le coefficient de variation, la lecture ديالو ماشي بحال l'écart type. Le coefficient de variation يا اما كيكون قريب للصفر يا اما واحد يا اما هنا عندنا الميليو يعني بحال قلتي عندنا une dispersion moyenne. Le coefficient de variation, la lecture ديالو il a qu'un proche de 0 كنقولوا dispersion faible. Il a qu'un proche de 1 كنقولوا dispersion forte. Il a qu'un bhel dans ce cas 0,5 proche le milieu, il y a les 0,5 c'est la moitié, donc dispersion كنقولوا moyenne, ni forte ni faible. Donc c'est une dispersion il y a moyenne. C'est bon? C'est le dars de la dispersion. Donc هادشي اللي كاين في la dispersion. Donc شنا l'étendue, شنا l'intervalle interquartile, شنا les déciles ou l'interdécile ou l'intercentile عطيناكم نفس الطريقة. شنا l'écart absolu moyen, شنا l'écart type وشنا le coefficient de variation. تقريبا 5 ديال الطرق باش كنديروا ماشي la moyenne باش كنديروا la dispersion. C'est bon. Les deux premiers indicateurs, l'étendue ou l'intervalle interquartile, هذوك كنحسبوا ما بين واحد deux valeurs. هنا هاد الاخرين هاد الثلاثه ديما كنشوفوا l'écart par rapport la moyenne, ديما كنشوفوا par rapport les caractéristiques de tendance centrale. C'est bon? Je peux effacer ou pas? Hein? نقدر نفاسي هنا. ها؟ Donc غنديروا واحد l'exercice. Donc là, vous avez un exercice la superficie en hectares des exploitations agricoles. Je pense déjà que nous avons fait ça. Donc, là, l'exemple. Travail à faire. Allez, l'étendue, l'intervalle interquartile, l'écart absolu moyen, l'écart type, le coefficient de variation. كل ما تحسبوه. Allez, خذوا واحد الورقة وبداو لي calculs. L'étendue, l'intervalle interquartile, l'écart absolu moyen, l'écart type,
les coefficients de variation.